وبالتفاصيل، يوم الاثنين تندفع رياح قطبية شديدة البرودة في جميع الطبقات صوب وسط البحر الأبيض المتوسط، ومن المتوقع على إثرها أن تتعرض أجزاء واسعة من تونس وليبيا وشرق الجزائر إلى موجة قطبية سطحية باردة جدا، بحيث تنخفض درجات الحرارة إلى ما دون الصفر المئوي في مختلف المناطق. هذا ومن المتوقع نهاية هذا الأسبوع أن يزداد تدفق الرياح القطبية شديدة البرودة من القطب الشمالي ليغطي الهواء البارد أجزاء واسعة من القارة الأوروبية والقارة الإفريقية وغرب قارة آسيا، وتشمل دول الشرق الأوسط بشكل متزامن ونادر، بحيث تكون هذه الموجة الباردة تاريخية وقياسية من ناحية شموليتها لمساحات جغرافية ضخمة نسبة إلى الأرشيف المناخي للمنطقة. وتشير التوقعات إلى أن هذه الموجة الباردة قد يستمر تأثيرها على المنطقة حتى نهاية شهر شباط على أقل تقدير.